واش الخوت هانيين؟ ça va عليكم؟ المهم الدراري، غنوريكم كيفاش تسجلوا من ال 1xBet، تستافدوا من البونيس 100%. راه هو كيف تسجل من جوجل، كيف كتسجل من l'apps ديالو، فهمتيني؟ كتدخل ل 1xBet، كيطلعوا لك بحال هادي، راه كيطلعوا لك بحال هادي login، غدير inscription، فهمتي؟ تسجيل، غدير full، صافي. وهنا غتكتب الاول، غتكتب الكنية ديالك، الثانية السمية ديالك، prénom، فهمتي؟ prénom، البلاد ديالك Maroc، دير هنا لو بغيتي شي سلا ولا هادي دير Maroc، او دير ال ville ديالك فين انت، Maroc. هنا في الزيت ضروري تكون داير ديك المعلومات ديالك. هنا النمرة ديالك ما تبداش ب06 ولا 07، غتبداها ب6 ولا 7، فهمتي؟ 0 حيدها، صافي. العملة اللي باغي دير نتايا، اي عملة كاين، صافي. وال Gmail الدراري، ال Gmail شي Gmail ديالك ماشي ديال شي واحد، فهمتي؟ Gmail ديالك الدراري، Gmail ديالك، Gmail ديالك الدراري. المهم الخوت، تكتبوا ال Gmail وتكتبوا ال mot de passe، mot de passe ديالك ولا تولي تدخل به هو والايميل. صافي. وال code promo غتكتبو هنا، ال code promo خص ضروري دير code promo تستافد. بحال دخلت انا 10 دولار اول مرة، عطوني 20 دولار، 10 دولار ديال التسجيل اول مرة و20 دولار ديال البونيس. انا نجيب لكم code promo دابا الدراري. المهم code promo راه غنخلي ليكم في ال description، ها هو 1X1X/167025، عقلوا لي، انا نكتبو لكم في ال description. صافي، تهز البونيس ديال sport ولا ديال كازينو، فيما تلعب انت score دير، صافي. غتعلم هادو بثلاثة، يعني وصلك شي لعيبات في Gmail، شي لعيبات par email، فهمتيني؟ صافي. وغدير هاد العلامة ديال هاي بالخضر، ها هي في اليمين في التحت، ولا تولي تدخل ب mot de passe. هادي شي حاجة ساهلة بزاف، بحال التسجيل، بحال هنا بحال التسجيل، صافي. هذا هو ال ID، تسكريني خليه عندك ولا بقى تدخلها بال Gmail. علينا الفيديو الاول، صافي. غتكتب ال mot de passe هنايا وداك ال ID ولا ال Gmail اللي درنا في الاول تكتبو الفوق، فهمتي؟ يا تكتب ال Gmail تدخل به، يا تدخل بال Gmail، يا تدخل بهاد ال ID اللي كيعطيك، دير connecter ولا تدخل بال Gmail هنا، هما اللي عاطينك ال Gmail، صافي. ما انت دخلتي الدراري، وها هو ال compte عندك. تجي هنا ال principal، الا بغيتي دير تا الدرهم راه ديرو، عاطينك تكتب السمية اللي بغات دير في ال compte، ال device اللي بغيتي تزيدو، دير لي add، صافي. والتدخال دابا نشرح لكم كيفاش تدخلوا بال CH Bank ديالكم، انا نشرح لكم دابا تدخل. عندك euro minimum، سكريل كلشي euro minimum تقريبا. التخراج اللي نوريكم التخراج احسن طريقه يعني Neteller ولا Skrill، كيوصلكم في 10 دقائق وتخرج دولار ونص. والكارطه الكارطه كتخرج اخويا 54 دولار minimum، وكيوصلك فلوس كاملين بدون اقتطاع بدون والو، يقطعوا لك لا 30% لا والو، ماشي بحال بيت 365. ايوا هادشي اللي كاين الدراري، ان شاء الله نشرح لكم كيفاش تقصروا. غنخلي لكم الدراري واتساب والتليجرام، فهمتي؟ باش تعلموا الدراري كيقصروا تما، ونحط لكم واتساب اللي ما كيعرفش يلعب فيه، فهمتي؟ راه ساهله، كتجي ال paris sportifs، كتعزل football، هاد الدوريات اللي دابا، ها الدوريات، هادو الدوريات غير ها هو الدوري البيلاروسي، ها بحال هاد الماتش غدا، كوطات طالعين، اس طالعين، نديروش هادي، فهمتي؟ يماركيو غير جوج بيوت، راه مخلصة درهم 30، درهم 33، متلقاش في ال MDJS الدرهم، والله خوتي plus 2 درهم. المهم شي حاجة زوينة الدراري، فهمتيني؟ وان شاء الله نشرح لكم كيفاش. المهم نوريكم كيف تسجلوا code promo. فهمتي؟ ولا خشيتي تا 100 اورو هنايا راه غيعطوك بحال خشيتي 100 اورو تقريبا بكارطه، 100 اورو ولا 100 دولار غيعطوك 200، 100 دولار ديال اللي ديال و cadeau ديالك ديال اول مرة تسجلتي. وكل جمعه كتدير dépôt بهاد البونيس كيعطوك عاوتاني بونيس. اما نهار الثلاث ولا هادي كيعطوك والو.